بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هنتكلم النهارده عن درس مهم قوي، هو الأمينوريا. درس مهم ويا ريت لو نذاكره دلوقتي يعني بعد المحاضرة على طول. والدرس ده أو الليكتشر دي مخصصة أساسا للبوست جرادويت طلاب طب سنة 6. عشان نتكلم على الأمينوريا لازم نعرف الديفينيشن بتاعتها، ولازم نعرف التايبس والكلاسيفيكيشن بتاعتها والتيولوجي والدايجنوزيس. عندنا الدايجنوزيس في الجاينيكولوجي بيعتمد على مثلث اللي هو الهيستوري اكزامينيشن انفستيجيشن. تقريبا دي كل الايتمز اللي بناخدها في اي شابتر او اي درس هناخده في الجايني. امينوريا دي اختصار ل means absence، يعني ما فيش حاجة. menorrhea يعني bleeding، يعني absence of menstruation or it's the absence or abnormal cessation of menstruation. طبعا الابسنس اوف menstruation ممكن يكون حاجة فيسيولوجي بنسميها physiological amenorrhea، زي السيدة الحامل ما بلهاش بيريود، السيدة الدورة بتاعتها ما بلهاش بيريود، during lactation ما فيش بيريود، او باثولوجي، حاجه باثولوجي هي اللي بتسبب الامينوريا دي. قبل ما نخش على الامينوريا لازم نعرف في حاجات مهمه كده لازم نعرفها. لازم نعرف ان البيبرتي بتمر باربع ستيج مهمين قوي. حاجه اسمها تيلاركي اللي هو البريس جروس، وحاجه اسمها بيوبركي بعديها، وبعد كده الادريناركي والميناركي بالترتيب كده. يعني البريس بيبتدي الاول يبقى فيه بريس ديفلوبمنت، وبعد كده البيوبيك هير، وبعد كده الاكسلرير، وبعد كده الميناركي اللي هي في الاخر خالص. عشان البريس يحصل ديفلوبمنت في هرمونات كتير قوي لازم تكون موجوده، اهمهم الاستروجين. عشان كده الاستروجين ده احنا بنقول عليه خراط البنات، يعني وانس ان هو بدا يبقى فيه استروجين اللي هو بيطلع اساسا من الاوفري بيبدا فيه بريست ديفلوبمنت. بيوبركي ادرينال، يعني تيز ريكوير اندروجين، والاندروجين اساسا من الادرينال جلاند. الميناركي اللي هو الايج اوف فيرست منستريشن بتحصل بعد دول. عشان كده لما بتيجي تحصل لازم يبقى انتجريتد سيستم ما بين الهيبوثالاموس البيتويتري الاندوكراينال اند اوفيريان تاني. لازم يبقى فيه جي ان ار اتش من الهيبوثالاموس، اف اس اتش ال من البيتويتري، استروجين من الاوفري، وبعد كده كل دول هيعملوا على التارجت اورجان اللي هو اليوترس عشان يحصل اوت فلو من خلال المنستريشن، ولازم اوت فلو كويس. فعشان كده عشان يحصل منستريشن او عشان يحصل لازم يبقى فيه كوردينيتد نيورو اندوكراينال اكسس عن طريق الهايبوثالامو بيتويتري اندوكراينال اوفيريان يوتراين اكسس. مش كده بس، لازم يبقى فيه ريسبونسيف او بيتنت يوترو فاجينال كانال، ويبقى كل ده يبقى فيه جود جنرال هيلث. ده الرسمه دي مهمه، دي بتبين لنا لان دي غالبا مش هنفهم الامينوريا الا لما نفهم الرسمه دي. عشان كنترول المنستريشن لازم يبقى فيه هايبوثالاموس كويس، ويبقى الهايبوثالاموس اللي هو بيعمل سكريشن لحاجه اسمها جي ان ار اتش والنيتروفين ريليزنج هرمون، بتيجي على البيتويتري، هي بيتويتري اف اس اتش والال اتش مع اللي اكت اون اوفري عشان يعمل ديفلوبمنت للفوليكلز الموجوده داخل الاوفري عشان تعمل استروجين وبروسترون اللي هو اكت على اساسا على اليوترس، بيعمل حاجه اسمها اندوميتريال سايكل، وبعد كده اللي بتنتهي بالمنستريشن. كل دول لازم يبقى فيه جود جنرال هيلث موجوده عشان الهايبوثالاموس البيتويتري الاندوكراين الاوفري اليوترس يقوم بوظيفته الطبيعيه. طبيعي ان يبقى في اي مشكله، لو في مشكله في الاكسس ده يحصل فيه مشكله في المنستريشن. الكلاسيفيكيشن بتاع الامينوريا في اثنين اساسيين اللي هو الفسيولوجيكال امينوريا والباثولوجيكال امينوريا. الفسيولوجيكال اللي احنا قلنا عليها قبل مرحله البلوغ اللي هي بري بيوبرتي، وبعد كده اثناء البريجنسي، وبعد البريجنسي لاكتيشن، وبعد ما البيريود تروح اللي هو المينوبوز. انما الباثولوجي في حاجتين اثنين اللي هو البرايمري والسكندري. عشان كده احنا ساعات بنقسم الامينوريا اكوردنج للأونست بنقول عليها برايمري امينوريا والسكندري امينوريا. برايمري امينوريا يعني البيريود ما جاتش خالص. طيب هنحددها بسن؟ هنحددها بسن. فقال لك absence of menstruation by the age of 14 سنه في with absence of secondary sexual character. اهم secondary sexual character اللي هو البريست. يبقى عندنا البرايمري امينوريا تو absence، يبقى absence of menstruation مع absence of secondary sexual character.
باي ذا ايج اوف 14 سنه. طيب قال لك ممكن 14 سنه ممكن نتغاضى عنها، قال لك ممكن نزودها كمان، ندي للبنوته فرصه 16 سنه، بس بشرط لما تكون عندها 16 سنه يبقى في سكندري سيكشوال كاركتر موجود معاها، واهمها طبعا البريست. اوكي. سكندري امينوريا، سكندري امينوريا يعني معناها ايه؟ معناها ان الامينوريا كانت يعني كان او المنستريشن كانت بتحصل وبعد كده ما عادتش بتحصل لاي سبب من الاسباب. في قاعده مهمه لازم نحفظها من دلوقتي، ان the most common cause of secondary amenorrhea is pregnancy. تاني the most common cause of secondary amenorrhea is pregnancy. فعشان كده لو عينه او سيده جات لك وقالت ان البيريود ما جاتليش يا دكتور بقى لها 3 4 شهور، يبقى لازم استبعد pregnancy، العينه دي ممكن تكون حامل. ده رقم واحد. اوكي. اوكي. طيب السكندري امينوريا دي برضو زي ما حددنا البرايمري امينوريا بسنه، هنحدد السكندري امينوريا بوقت. قال لك ممكن في 3 شهور لو البيريود بتاع السيده دي كانت منتظمه قبل كده، او 6 شهور لو البيريود ما كانتش منتظمه قبل كده. ده اكوردنج للانس بتاع الامينوريا، جت او ما جاتش خالص. اكوردنج للكوز فيسيولوجي وباثولوجي، يعني ده والباثولوجي الفسيولوجي عرفناها والباثولوجي هنا. في حاجه ثانيه اكوردنج للهيدن اور ابيرنت، يعني الامينوريا دي قال لك ايه؟ قال لك في بعض البنات المنستريشن بتحصل بس هم مش عارفين، لان هم ما عندهمش خبره مثلا، او في مشكله في الاناء، يعني في مشكله حاصله فما فيش بليدنج بينزل، فبنسميها انما اوريدي الاكسس شغال، انما المشكله في الاوت فلو، فبنسميها كريبتومينوريا. يعني ايه؟ يعني الاكسس شغال، الهايبوثالامو بيتويتري اندوكراين اوفيريان يوتراين اكسس شغال وكله كويس، بس المشكله في الباب اللي هيفتح المنستريشن دي ان هو تخرج بره. طيب فعشان كده بتتراكم المنستريشن، بتتراكم المنستريشن على مدار شهور او سنين، وبعد كده بيحصل فيه مشاكل بعد كده، فبنسميها فولس امينوريا. تمام. انما فولس امينوريا او لا، ده فعلا ما فيش امينوريا سواء برايمري او سكندري، فبنسميها ترو امينوريا. طيب دي تجميع للناس اللي عايزه زياده شويه، كون الديفينيشن والاتيولوجي بتاعتها. طبعا برايمري وسكندري زي ما قلنا، 2 absence of menstruation مع absence of secondary sexual character by the age of 14، او هندي فرصه ل 16 سنه بس لازم يكون معاها secondary sexual character، او 3 او 6 شهور في حاله ان هي تبقى secondary amenorrhea، واكوردنج للكوز قلنا فيسيولوجي وباثولوجي زي ما احنا شايفين. الكريبتومينوريا اللي احنا قلنا عليها هيدن او هيدن اور ابيرنت امينوريا، بنسميها اللي هي كريبتومينوريا، اللي هي الكوز بتاعها اساسا اوبستراكشن في الاوت فلو تراك بيلو ذا انترنال اوس، يعني المنستريشن بتحصل وفي ريسبونس للاندوميتريا، بس للاسف الشديد الدم اللي بينزل ده ما بيطلعش ليه نتيجه اي سبب بقى، نتيجه ان يبقى في مشكله في السيرفكس، ايزر كونجينيتال تروماتيك انفلاماتوري نيوبلاستيك، او مشكله في الفاجينا ايزر برضه congenital or زي transverse vaginal septum traumatic. طب في vaginal adhesion severe vaginal adhesions ممكن يحصل، او في tumors موجود او على مستوى الهايمن اللي هو بيحصل اشهر سبب اللي هو imperforate hymen. وفي الحقيقه المنظر اللي بتيجي بنوته عندها 16 17 سنه، البيريود ما جاتلهاش يا دكتور، فانت بتيجي تشوف تلاقي ان الهايمن بنفس المنظر ده، في بلوز ديسكلوريشن، الهايمن كومبليتلي اوكلودد completely obstructed وفي بروز ديسكلوريشن بلوز هايمن. في حالات الشديده شويه ممكن البلاد نفس المنظر ده كده. في الحالات الشديده شويه ممكن البلاد يتجمع في الفاجينا يعمل حاجه اسمها هيماتوكولبس، وممكن يبقى زياده شويه يوصل لليودرس يعمل حاجه اسمها هيماتو ميتيا اند اب تو للفالوبيان تيوب اند بروتينيوم. والعينه دي بتيجي بحاجه اسمها سايكليك، نحفظ كلمه سايكليك دي، يعني المنستريشن بتحصل كل شهر في نفس الميعاد، بس المشكله ان ما بتخرجش فبتتجمع، ولما بتتجمع بيحصل فيه اوكت بلاد، وبعد كده يبقى البلاد ده جود ميديا فور انفكشن، فالست ممكن يبقى ريكارنت انفكشن معاها، ممكن يحصل بريشر على الريكتم تعاني من الكونستيبيشن، او على البلادر بيحصل فيها فريكونسي اوف انتيوبيشن. كل الحاجات دي وارده معاه. الحل بتاعها بقى في الحقيقه سهل قوي، ان احنا بنعمل حاجه اسمها كورشيت انسيجن على الهايمن، وبعد كده بنعمل اسبريشن للبلود ده طبعا اندر كفرج اوف انتي بايوتيك لحد ما نفضيها خالص. ويفضل ان العمليه دي تتعمل في مستشفى حكومي طبعا، او عشان ميديكو ليجاليتي.
طبعا اي قاعده الثانيه، اي abnormalities موجوده في الجينيتال تراكت should be excluded، ان يبقى معاها renal or skeletal abnormality. فعشان كده اي عيانه انا زي دي الافضل ان احنا نعمل معاها سي تي او ام ار اي على الابدومين والبلفس، واكسكلود رينال انوماليز اند skeletal abnormalities موجود معاها. نيجي للباثولوجيكال امينوريا او الترو باثولوجيكال امينوريا، اللي هي اساسا في مشاكل معاها على مستوى على مستوى الاكسس، هايبوثالامو بيتويتري اندوكراين الاوفيريان يوتراين اكسس. نرجع للرسمه بتاعتنا، ولما نيجي نقول الكوز يبقى جنرال كوز بتاعتها، يبقى ده الايتيولوجي او جنرال كوز. جنرال كوز زي ايه مثلا؟ زي سيفير انيميا، زي سيفير مالنيوتريشن، زي السيفير اوبيستي. كل الحاجات دي كلها ممكن انفيرنس اندوكراينال او الاكسس ده. وهنقسمها على مستوى الهيبوثالامو، على مستوى البيتويتري، على مستوى الاندوكراين، على مستوى الاوفري، على مستوى اليوترس، وهنمسك كل واحده لوحدها. نيجي تاني نفس الرسمه عشان تحط في دماغنا، يعني يبقى الامينوريا او الاتيولوجي الامينوريا حاجه الهيبوثالاموس، حاجه خاصه بالبيتويتري، حاجه خاصه بالاندوكراين، حاجه خاصه بالاوفري، وحاجه خاصه بالاوت فلو. وده كله طبعا هيبقى فيه جنرال كونديشن هو اللي افكت كل الحاجات دي كلها. نيجي طالب شاطر كده يقول لي طيب يا دكتور، طب انا ملاحظ هنا ان على مستوى الهيبوثالاموس والبيتويتري احنا عندنا الاف اس اتش والال اتش. لو في مشكله في الهيبوثالاموس والبيتويتري، الاف اس اتش والال اتش مش هيطلعوا، فالعينه دي هتبقى الليفل بتاع الاف اس اتش والال اتش قليل. انما بخلاف الاوفري واليوترس، لو جينا نشوف مشكله في الاوفري، يبقى الاستروجين والبروسترون مش هيطلعوا، يبقى الاستروجين والاف اس اتش والال اتش عالي، فهتبقى هايبر، حاجه اسمها هايبر جونادوتروفيك او هايبر جونادوتروفيك هايبوجوناديزم. تمام. فيبقى احنا ممكن نقسمها لحاجتين، هايبوجونادوتروفيك هايبوجوناديزم، هايبوجونادوتروفيك يعني الاف اس اتش والال اتش قليلين، وده بيحصل يبقى ايه؟ يبقى هايبوثالاموس. بمعنى ان انت لو عملت الاف اس اتش والال اتش ولقيتهم قليلين، يبقى المشكله هنا في الهايبوثالاموس والبيتويتري. انما لو لقيته هايبر جونادوتروفيك الاف اس اتش والال اتش عاليين، معناه ان ده شغال. انما الاوفري والريسبونس، وان الاوفري اللي هو بسكريت الاستروجين والبروسترون، النيجاتيف فيدباك مش موجود، فبالتالي الاف اس اتش والال اتش عالي. فيبقى المشكله في الاوفري، ايزر في الاوفري في الاوفري نفسه، او في اندوكراينال حاجات ثانيه موجوده مع الاوفري. او لو لقيته نورمال ممكن يبقى نورمال يعني الاف اس اتش والال اتش عادي. الاوفري عشان في نيجاتيف فيدباك ممكن ينزل استروجين بروسترون، بس يبقى كله نورمال، بس يبقى المشكله فين؟ في الاوت فلو. يبقى لا اما هايبر جوناتروفيك او هايبوجوناتروفيك او ايو جوناتروفيك. يبقى المشكله في الاناتوميكال، بنسميها اناتوميكال كوز. نيجي ناخد واحده كده. مشكله في الهايبوثالاموس والبيتويتري ممكن نقسمها بكذا: كونجنتال تروماتيك انفلاماتوري نيوبلاستيك، او بالمنظر اللي احنا شايفينه ده على مستوى الهايبوثالاموس، البيتويتري، الاندوكراينال، الاوفيريان، الاوت فلو اكسس. وهناخد كل واحده كده لوحدها. على مستوى الهايبوثالاموس قال لك اهم حاجه ممكن تكون حاجات زي الاستريس، زي الويت تشينجز، زي الاكسرسايز، زي حاجه اسمها السودوسايزيس اللي هو الحمل الكاذب. كل ده او السندرومز اللي هي افكت الهايبوثالاموس. هنعرفها دلوقتي، هنعرف امثله للسندرومز دي. كل ده ممكن ياثر السكريشن بتاع الجي ان ار اتش اللي هو افكت اساسا الاف اس اتش والال اتش. تمام. طب ايه يا دكتور على مستوى الهايبوثالاموس؟ قال لك على مستوى الهايبوثالاموس ممكن حاجه اسمها الانوركسيا نيرفوزا، او حاجه اسمها اكسسيف اكسرسايز، في حاجه اسمها ماراثون امينوريا في السيدات اللي هم بيلعبوا العاب قوه وبيبقوا سيفير اكسرسايز وبيعملوا سيفير اكسرسايز. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي الى امينوريا، او دراجز زي انتي ابيليبتيك دراج والانتي سايكوتيك دراج. كل الحاجات دي كلها ممكن تاثر على مستوى الهايبوثالاموس. في ضمن حاجه اسمها انوركسيا نيرفوزا، اللي هو psychological disease characterized by intense fear of gaining weight. مش هي خايفه ان هي تتخن، فبالتالي ما بتاكلش، يبقى عندها psychological problem. فبالتالي بتبص نفسها في المرايه زي ما انت بتفتكر نفسها ان هي تخينه، مع انها هي رفيعه جدا. كل الحاجات دي كلها انا بتبقى موشن ستريس.
من ضمن الحاجات اكتر حاجه ممكن تاثر على الهايبوثالاموس واكثر حاجه ممكن تؤدي الى الامينوريا خصوصا السكندري امينوريا. فدايما بنلاقي الحاجات دي كلها موجوده للبنات اللي هم في الثانويه، البنات اللي في الامتحانات، اللي في الكليه. تلاقي البيريود ممكن ما تجيش خالص طول فتره الامتحانات او اثناء فتره المذاكره، او لو محطوطه في ستريس وحاجات من دي. كل الحاجات دي ممكن تاثر على المنستريشن. تمام. وزي ما قلنا مش هنفكر تاني ان ممكن البيريود ما تجيش مره ولا مرتين شهر في السنه، ده عادي ما فيش منه مشاكل. انما لو اكتر من 3 شهور في الدوره، في السيده التي كانت تعاني من دوره منتظمه، يبقى ده سكندري امينوريا. او 6 شهور في السيده اللي كانت تعاني من 6 شهور. برضه من ضمن السندروم الحاجات اللي مرتبطه بالهايبوثالاموس اللي هو الويت تشينجز، سواء سيفير ويت لوس او اكسسيف ويت جين. تمام. حاجه اسمها بوليميا نيرفوزا، تمام، او انوركسيا نيرفوزا اللي احنا قلنا عليها. من ضمن السندرومز حاجه اسمها كانمان سندروم اللي هو ايزوليتد ديفيشنسي في الهرمونز جين ار اتش اللي هو مسؤول عن السكريشن بتاع الاف اس اتش والال اتش. بيبقى اسويتد مع انوزميا يعني في سكريتال ابنورماليتيز، بون ديفورميتيز موجوده معاه. فرولخ سندروم اسويتد مع حاجه برايمري امينوريا، يعني ما جاتش خالص، بيبقى في هايبوجوناديزم اوف كورس هايبوجوناديزم يعني، وفيها بريست اندر ديفلوبمنت، وفيها ترانكال اوبيزيتي بتبقى موجوده. وفي سندروم تاني زي الفرولخ سندروم اسمه لورنس مونبايدل سندروم اللي هو اسويتد زي الفرولخ بالظبط، برايمري امينوريا وهايبوجوناديزم، وبيبقى فيه سكليتال ابنورماليتيز، وفي بقى حاجه ثانيه بوليداكتيل اللي هنا زي اللي هنا اللورنس، والمون الام هنا زي المنتال منتال ريتارديشن، والبايدل اللي هو بيجمنتوزا ريتينايتس، بيجمنتوزا اللي هو اللورنس مونبايدل سندروم. نيجي للبيتويتري. من ضمن الحاجات المهمه قوي في حالات الامينوريا لازم نستبعد الكوز اوف بيتويتري كلين. والبيتويتري ممكن تعمل ممكن الحاجات اللي هنجمعها اللي ممكن تاثر على البيتويتري زي حاجه لوكال ديستراكشن للبيتويتري ايزر تيومر، او لوكال كومبريشن على البيتويتري زي حاجه اسمها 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 ايه، سيلاتورسكا او امتي سيلا سيندروم، سوري امتي سيلا سيندروم. اوكي تمام. اوكي. من ضمن الحاجات برضه اللي بتاثر في البيتويتري التيومر، اهم حاجه قلنا لوكال كومبريشن او لوكال ديستراكشن. الكومبريشن زي التيومر اللي موجوده هنا والتيومر اللي موجوده هنا، زي اهمها الحاجه اسمها اللي هو ادينوما، اللي هي بتفرق بيتويتر ادينوما اللي هو السكريشن بتاع البروتين بيبقى عالي. وطبعا should be excluded by MRI and radiology brain X-ray. وعلى السيلاتورسكا سي تي والام ار اي مانداتوري في الحالات دي. وبنقسم الادينوما الى مايكرو ادينوما اقل او مايكرو ادينوما اكثر من 1 سم. وطبعا في السيفير كيس ممكن تبقى اسوشيتد مع فيجوال ديستربنس، هايبوثيروديزم اند جلاكتوريا، وممكن وامينوريا. شيهان سندروم دي من السندرومز الشهيره قوي اللي بتحصل للسيدات بعد الولاده نتيجه سيفير هيمورج، نتيجه ان بنسميها بان هايبو بيتوتريزم، يعني كل الفانكشن بتاع البيتوتري تقريبا اتضربت. تمام. نتيجه فازو كونستريكشن للبلود فيزلز سبلاي البيتوتري او سبلاي البيتوتري، نتيجه سيفير بلود لوس في بلاد لوس. فبالتالي السيده تقول لك انا يا دكتور انا بعد ما ولدت ما رضعتش، ما حصلش في ميلك سكريشن والبيريود ما جاتليش من بعدها، يبقى اسوشيتد مع بوست بارتم وفيلر جوناتروبيك زي فيلر اوف لاكتيشن، مور اكستنسيف دامج تو سيمون destruction of the anterior pituitary gland due to septic emboli due to purpura sepsis. يعني ده معنى السيمونز. تمام. انا اساسا ممكن تحصل نتيجه البوست بارتم سيفير بوست بارتم سيهان سيندروم او سيمون سيندروم. اوكي. طيب كرينيوفرانجيوما دي arise from remnant of rascus اللي موجود في البيتويتري او اللي موجود في البيتويتري، وبيعمل كومبريشن على الهايبوثالاموس وسبريس سكريشن بتاع الجي ان ار اتش، وطبعا اسوشيتد مع فيجوال ديفكت، وبتبقى الدياجنوز بتاعها بتبقى سهله قوي بالسي تي والام ار اي. نيجي
على مستوى الاوفيريان وقبل الاوفيريان زي ما قلنا هنا بيبقى فيه هايبوثالاموس بيبقى فيه اندوكراينال قبل الاوفيريان اندوكراينال ايزر الهايبوثايروديزم والهايبوثايروديزم الهايبوثايروديزم اكتر مع امينوريا او على مستوى البنكرياس الدايابيتس او على مستوى الادرينال جلاند اللي هي حاجه اسمها كونجنتال ادرينال هايبربليزيا او هايبر اندروجينيزم. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي الى امينوريا. على مستوى الاوفري ممكن نلخصه في كونجنتال حاجات كونجنتال يعني كونجنتال ابسنس اوف اوفري، حاجات تروماتيك ايزر دايركت تروما او دايركت تروما ديورنج سيرجيكال انترفنشن في اي سبب من اسباب الاوفري تشال او انترفيرنس والبلاد فيزلز بتاع الاوفري لاي سبب من الاسباب ديورنج سيرجيكال انترفنشن برضه يبقى كونجنتال دايركت تروما انفلاماتوري زي المامبس ممكن يؤدي الى اوفرايتس نيوبلاستيك زي الاندروجينيك اوفرين تيومر والسكريت الاندروجين انتاجونايز الاستروجين او الاوفري ما عادش بيشتغل او ما عادش بيؤدي الوظيفه بتاعته زي الحاجه بريماتشور اوفريان فيلير او الاوفري مش بيستجيب كويس للاف اس اتش والال اتش ده على مستوى الريسبتور بنسميها ريزيستنت اوفري سندروم او الاوفري مش موجود او الاوفري مش موجود بس موجود على هيئه ستريجونيتس اللي بنسميها ستريجونيتس. من اهمها السندروم اللي ممكن نقابلها اللي هي التيرنر سندروم اللي هو ده بيجي نتيجه الابنورماليتيز موجوده during intrauterine life either chemical or radiations or congenital اي حاجه من الحاجات دي ممكن تؤدي abnormalities على مستوى الجينز في الاكس كروموسومز فتؤدي الى حاجه اسمها تيرنر سيندروم ايزر كلاسيك 45 اكس او او موزايك 46 اكس اكس او 46 او 45 اكس او. اوكي طبعا الاكس كروموسومز ده امبورتنت فور لايف عشان كده لو لقينا بيتكون من شورت ارم اند لونج ارم. الشورت ارم اسوشيتد ويز فيزيكال ابنورماليتيز والشورت ارم هيبقى فيه الستريك لو في ابنورماليتيز او اللونج ارم موجود فيه ابنورماليتيز هيبقى فيه يؤدي الى ستريك جونيتس. فبالتالي ستريك جونيتس يبقى مفيش استروجين وبروسترون يبقى في ان الاف اس اتش والاتش هيبقى عالي فالسيده دي هيبقى عندها اليوترس وهيبقى عندها فاجينا وهيبقى عندها فالفا وهيبقى عندها سكند سيكشوال اورجن جاي نتيجه بريفرال استروجين كونفرشن مش الاستروجين اللي جاي من الاوفري او شويه اوفري في اوفرين تيشو صغيرين خالص هو اللي شغالين فبتؤدي الى البريست ديفلوبمنت. طبعا بقى فيها فيزيكال ابنورماليتيز. من اهم الفيزيكال ابنورماليتيز ان هو فيها حاجه اسمها تيبيال اند فيتال هاند فوت اديما بيبقى فيها طبعا ويبن اوزانيك بيبقى فيها حاجه اسمها coarctation of the aorta بيبقى فيها elbow deformity. كل السكريتال abnormalities بتبقى معظمها بتبقى موجوده في التيرنر سيندروم. طبعا التيرنر سيندروم هو ما فيش استروجين فعشان فالبنوته دي لما تيجي توصل لحد 13 سنه 14 سنه قبل كده هتبقى زيها زي زمايلها ممكن تكون اطول من زمايلها شويه. بعد كده وانس ان وصلت لحد 13 14 سنه زمايلها يعني هيبتدوا يفرقوا عنها في الطول انما هي مش هتبقى الطول هتبقى قصيره شويه. فعشان كده احنا بنؤخر الاستروجين والبروسترون ريبليسمنت نديها لها الا بعد 13 سنه عشان ما يحصلش فيه بريماتيور كلوجر اوف ابيفيسيس وتؤدي الى ان هي تبقى شورت اكتر واكتر. اوكي قبل ما نخش على الاوت فلو تراكت عايز اشوف في حاجه تانية بالنسبه للاوفري حاجه زي البوليسيستيك اوفري اللي هو الاوفري عباره عن نيكلس ابيرنس في بريفرال فوليكلز موجوده. البريفرال فوليكلز دي حجمها صغير من 2 ل 10 مللي واكتر من 10 وحدات وبقى فيها ساين اوف هايبر اندروجينيزم اللي هي الهيرشوتيزم ابنورمال هير في اماكن
مختلفه من الجسم، وده كله ده ليها محاضره منفصله. يبقى دي حاجات مرتبطه بالاوفري، يبقى كونجينيتال، تروماتيك، انفلاماتوري، نيوبلاستيك، او حاجات كروموزومال زي التيرنر سيندروم او ستريك جونادز اهمها. نيجي على موضوع الاوت فلو. ايزر الاوت فلو لا اما في على مستوى الاوفري، او على مستوى اليوترس سوري، او على مستوى السيرفكس، او على مستوى الفاجينا. على مستوى السيرفكس والفاجينا اللي هي بتؤدي الى كريبتومينوريا، وده احنا اتكلمنا عليها. انما على مستوى اليوترس ده اساسا لاي فاكتورز بيعمل ديستراكشن للسوبرفيشال لاير وبيوصل للبيزل لاير، يؤدي الى ان الاندوميتريوم ده ما عادش نوت ريسبونس للاستروجين والبروستيرون اللي بيفرز من الاوفري. فعشان كده ممكن يبقى ايزر كونجينيتال او تروماتيك، وغالبا ده اللي بيحصل اللي هو تروماتيك ايزر بوست سيرجيكال انترفنشن. اي سيرجيكال انترفنشن ممكن يؤدي الى ادهيجنز. هنا ادهيجن جوه اليوترس بنسميها ساينيكيا، او السندروم الشهير اسمه اشرمان سيندروم. يبقى اشرمان سيندروم اللي هنتكلم عنه الكوز حتى احنا بنسميها امينوريا تروماتيكا. يعني تروماتيكا نتيجه التروما اللي ممكن تحصل في اليوترس. فعشان كده هنتكلم على الكوز بتاعتها. اشرمان سيندروم بوست تروماتيك، بوست انفلاماتوري زي التي بي مثلا، بوست سيرجيكال اهمها زي الاي ان سي، زي الاستروسكوب، زي الميوما، زي السيزيريان سيكشن. كل الحاجات دي كلها ممكن تحصل، فبتؤدي الى ان الاندوميتريوم بيبقى مليان فايبرس تيشو، ما بيستجيبش للاستروجين والبروستيرون، السوبرفيشال لاير اتضربت، فبالتالي ما فيش منسترويشن. حلها الدياجنوز بتاعها بيعتمد اساسا على حاجه اسمها السونوهيستوجرام بالالترا ساوند. ندخل ميه كده بيدينا فلويد معينه، بيدينا بيكتشر معينه، او بالهيستوبنجوجرام بيدينا حاجه اسمها فيلينج ديفكت جوه اليوترس، او الموست اكيوريت اللي هو حاجه اسمها الهيستروسكوب اللي هو اساسا للتشخيص واللي هو اساسا للعلاج بتاعها. بنخش بالهيستروسكوب وبنقدر نفك الالتصاقات اللي موجوده داخل عنق الرحم دي، وعلى حسب الالتصاقات دي ممكن تبقى يعني ستيج 1 او ستيج 1 او 2 او 3 يعني حسب الاكستنشن وعلى حسب السيفيريتي بتاع الاديجن دي. من ضمن الاوت فلو تراكت حاجه اسمها طبعا اليوترس جاي من حاجه اسمها موليريان داكت. اليوترس والسيرفكس والابر 2 او الابر 3 فورس اوف فاجينا جاي من موليريان داكت. لو في موليريان داكت انوماليز او ابسنت موليريان داكت فبنسميها حاجه اسمها مايروكوتانسكي كوستر هاوسر سيندروم. يبقى السيده دي مش هيبقى عندها يوترس، ولا هيبقى عندها سيرفكس، ولا هيبقى عندها الابر بارت اوف فاجينا مش موجود، انما عندها الاوفري. والاوفري ده ليه؟ لان الاوفري ده جاي من جينيتال او امبريولوجيكال جينيتال ريدج، من امبريولوجيكال ديفلوبمنت خلاف المولاريا. طيب الاستروجين والبروستيرون موجودين عندها؟ موجودين عندها، لان هي جايه منين؟ جايه من الاوفري. فبالتالي الاستروجين والبروستيرون هيكبروا البريست، يبقى في عند الست عندها بريست، انما ما عندهاش البيتويتري، الهابوثالاموس والبيتويتري عندها كويسين، انها ما عندهاش اوت فلو، ما عندهاش الباب او الطريق، ما عندهاش الطريق اللي بتاع الاوت فلو. فبالتالي السيده الكل مشكله السيده دي في ان هي خلاص هنعمل كرييشن للفاجينا، او نعمل حاجه اسمها فاجينو بلاستي. دي مشكلتها الاساسيه، انما عندها الهرمونال بروفايل بتاعتها وزن نورمال كلها، الكيروتايب بتاعها استروبين اكس اكس فيميل، كله فيميل، ما فيش. انما الست دي تحمل ازاي؟ ما هو ما فيش عندها يوترس، فاهم؟ الا بالدونيشن بقى، ممكن دونيشن من ده، وده طبعا ده في بره مش عندنا احنا. تمام. ده برضه صوره للمايروكتانسكي او كوستر هاوسر سيندروم. وفي عندنا تاني يبقى اخر حاجه احنا عندنا دلوقتي الاكسس بتاعنا اللي ممكن يؤدي الى الامينوريا اللي احنا قلنا عليها، او باثولوجيكال امينوريا، اللي هو ايه؟ اللي هو هايبوثالامو بيتويتري اندوكراينال اوفيريان يوتراين اكسس. وممكن في من ضمن الكوز بقى نؤدي الى كروموزومال ابنورماليتيز. من اهم الكروموزوم ابنورماليتيز او مش كروموزومال، من اهم الانزيماتيك ديفكت اللي ممكن تؤدي الى الامينوريا في بعض الاحيان حاجه اسمها تستيكولار فيمينايزيشن سيندروم. يعني ايه تستيكولار فيمينايزيشن سيندروم؟ تستيكولار فيمينايزيشن سيندروم ده
بيجي نتيجه احنا عندنا عشان الاستروجين، تمام، التستوستيرون يتحول للاكتيف فورم لازم انزيم اسمه 5 الفا ريدكتيز انزيم هيحوله على البريفر تيشو. لو الانزيم ده مش موجود الاندروجين ده هيتحول للاستروجين، والاستروجين دي لما يبقى موجود يبقى هيكبر البريست وهيكبر، يبقى هايبر استروجينيك ستيت، وهتلاقي الهير ناعم وهتلاقي فيميناين كونفيجوريشن بالظبط كده. ده اللي بيحصل بالظبط في حاجه اسمها تستيكولار فيمينايزيشن سيندروم. يعني بمعنى ان الكونادز اللي موجوده عباره عن تستس، التستس دي بتفرز اندروجين، والاندروجين ده مش عارف يشتغل على البريفر تيشو ونتيجه ديفكت في ال5 الفا ريدكتيز انزيم فبيتحول لاستروجين. دي بالظبط كده تلاقيها فيميل ما فيش ولا شعرايه موجوده في جسمها، لان ما فيش اندروجينيك ستيت خالص موجود معاها. الجونادز اللي موجوده بتبقى عباره عن تستس، عشان كده لازم تتشال بعد عمر 13 14 سنه عشان ما تحولش لحاجه اسمها جونادوبلاستوما. تمام. الكاروتايبنج بتاعها دي تزميل 46 اكس 1. اوكي. والتريتمنت بتبقى عباره عن فاجينال كرييشن، فاجينوبلاستي، وجوناديكتومي افتر بيوبرتي، وبنديها الاتش ار تي بتبقى موجود. اوكي. طيب الفرق ما بينها وما بين تستيكولار فيمينايزيشن سيندروم ومولاريان داكت انوماليز ان دي في المولاريان داكت انوماليز بيبقى فيها بيوبيك هير. ده الفرق الوحيد تقريبا. بيوبيك هير ليه بيوبيك هير موجود؟ لان الادرينال موجود، والادرينال الاندروجين شغال كويس، انما دي ما عندهاش ادرينال، ما عندهاش اندروجينيك ستيت خالص موجود معاه. طبعا الاسسمنت بتاع الامينوريا، بيعتمد على كذا حاجه: الهيستوري، اكزامينيشن، انفستيجيشن. طبعا هيستوري لازم نتشيك على نقط معينه: البودي ماس اندكس، بلود بريشر، الاندروجين اكسس، في موجود هيرشيزم ولا لا، السكندري كاركتر موجوده ولا لا، الفيزيكال كاركتر موجود، في ابنورماليتيز فيها ولا لا. يبقى الالجوريزم ده مهم، بنسميه حاجه اسمها امينوريا ورك اب، فبتعتمد اساسا على history examination، pelvic examination. لو لقيت pelvic examination normal وفي احتمال ما يكونش نورمال. لو احتمال ما يكونش نورمال يعني ايه؟ يعني ما فيش يوترس وما فيش يوترس. فلو ما فيش يوترس ده عندك حاجه من الاثنين: يا اما مولاريان اجينيسيس، او يبقى فيها تستيكولار فيمينايزيشن سندروم اللي احنا قلنا الفرق الوحيد ما بينهم اللي هو الاندروجينيك او الاندروجينيك هير. طيب لو لقيت نورمال في يوترس وفي سكشوال كاركتر والحاجات دي كلها، فهنشوف لازم نستبعد اتش جي الاول، العنه دي حامل ولا لا. لو حامل خلاص ده داخله في سكه الانتينيتال كير. لو نيجاتيف لازم نعمل لها الثلاث هرمونات الاساسيين، هنا البروتين، الثيروكسينيتيك هرمون، والاف سي اتش، وعلى حسب كل واحده هنتدخل وهنوصل للدياجنوز بتاع مهم قوي الرسمه دي. تريتمنت اوف امينوريا بيعتمد على تريتمنت اوف ذا كوز، وهل احنا محتاجين ان احنا ننظم بيريود ولا لا، وهل السيدة عايزه تحمل ولا لا، وهل هي عايزه كونتراسيبشن ولا لا. واعتقد ان احنا اتكلمنا على تريتمنت في كل واحده واحنا ماشيين مع بعض. شكرا جزيلا، واتمنى ان احنا نكون افدناكم.